وأول فاشينيستا وصلت على الاستوديو اليوم أمل. هلا مبلشين مع امل. اليوم امل انا حاسه فوتتها فيها confidence مش طبيعيه، فايته مع attitude. I love شعرها امل، اسم الله اسم الله، I love شعرك. حبيت كثير العقد لبسته. I like the كافتان، I like the attitude. عسلامة Beauty Match، اسمي أمل عوادي، عمري 30 سنة وأنا من تونس. اسمي على الانستغرام her name is أمل، عندي 5000 followers so make sure to follow me. أنا I love fashion، بس أكتر شيء بحبه مثل ال fashion هو ال music، عشان I'm a DJ as well و that's why بتلاقوني أكتر شيء عندي boho style، عندي raver style، مرات festival style، فهيك في mix مع a lot of chic of course. I'm the first to arrive. وتاني الواصلين لليوم فرح. I love فرح's look. Wow wow wow، I like it. عن جد فاشينيستا يعني yes. Hello، أنا فرح البنا من لبنان، عمري 24 سنة. فيكن تلاقوني على الانستغرام under the فواي. أنا صار لي سنة ونص على الانستغرام as an influencer، عندي 2000 followers على الانستغرام لحد هلا. عملت هيدا ال account كرمال لساعد ال followers تبعي to get inspired بال styles اللي أنا بعملهم، وكون guide يمكن لإلهم يساعدهم ب styling themselves. Salut. Bonjour. كيفك اليوم؟ تمام، how are you؟ الحمد لله تمام. شو هاللبس الحلو؟ Thank you. I love the green. Love the green. Thank you. وبلا طول انتظار خلونا نستقبل ثالث الواصلين عمران. عمران حاسسته رايح سفاري. عيش سفاري. علاقة لأنه الشباب إجمالاً ما بيحبوا يكونوا كتير جريئين بال style تبعهم. أنا like this لأنه بحب لما الشاب يفرجي شخصيته، مش ضروري يحس حاله إنه بده يلحق بقية ال 99.9% من الرجال، إنه this is what he likes and this is what he does. So I like that.